رب DZ. هذا وين تقهوينا. نطلع vite fait للبلاد، عندي واحد 5 5 حاجة خفيفة ونعاود نولي. شكون يفوت عليا دروك يا محاينك؟ شكون يفوت عليا يا محاينك دروك 50 degrés؟ بصح نستعرف به ولا نستعرف به. محمد تاعنا باباي يا محاينك، شوف عنده الصباح يدور pendant واحد 2 heures ولا يدير ال vélo. والله c'est un grand sportif. هذا كون في وقته mais كان jeune، دروك كبر شويه، mais كان jeune وبالك كان زعما كما نقولوا حنا يعطوه les moyens، كان بالك يدير ال Tour de France. كي السلام عليكم محمد تاعنا باباي تاع فيلا جبيره، كاع معروف هنا في مدينة سيدي بلعباس. على بالك عندها الصباح عندها 2 سوايع ولا 3 سوايع تاع الصباح تاع vélo، و l'après-midi تاني كحشيه des fois كنا نتقهوى انا هو يدير ال vélo. راك فاهم العفسة كيف مع الليل، même دروك في الحومان يدير ال vélo. قلت لكم محمد لو كان عطاوه les moyens والله العظيم يدير لهم Tour de France. كي السلام عليكم، c'est un grand sportif من بكري. ال vélo c'est من بكري. ومحمد خدام، على بالك محمد تعطيه par exemple تقول له حفر لي هذا الطريق منا غير la Grande Poste، يحفر لك الطريق normal même 50 degrés. والله محمد مسكين هو كبر دروك كبر. هاي انا كنحوسو على الضل مرسيدس تاع بكري، انسان قديم انا يبغي غير الصوالح تاع بكري. نبغي انا les voitures تاع بكري، نبغي الصوالح تاع بكري يفكروني بالصغر تاعي، فاهم العفسة كيفاه. نبغي الحيوانات كيما روماركيتو، surtout خطوطه، خاطرش يديروا غير الصوالح تاع يديروا غير الصوالح تاع بليس، راك فاهم. ما تقارع لهمش غادي يدير ديك العفسة، يديروا غير الصوالح غير كيما نقولوا هنا، يديروا غير les bêtises خطوطه. والله نبغي الحيوانات، نبغي صوالح تاع بكري، نبغي ناكل غاية، نبغي راك فاهم. C'est pour ça ما يجريش l'auto، يبغي ياكل غاية راك فاهم. ايوا الحمد لله هذه هي. والله غادي يضحك يلعب الدنيا هذه، فاهم. تهلا في روحك كول غاية، اضحك العب كما قال لك قنسيخون وقتل، راك فاهم. وخليفتها على الله. انا ما نقدش نكنز فاهم. هناك bon vite fait ما بطيتش في البلاد، كتعدي واحد الساعة 5 دقائق قضيتها، وراني غادي دروك نعطيها فوتا كايا دي سول، ومن تما ان شاء الله ندوكم سيو ندوكم معانا المدينة المنورة، فوتو عند رشيد، et après نطلعو. صاحب بديت نعيا، راك راني نحكي لكم بديت نعيا مزيان، راه كاينه كاسكيطه وكاينه. Après ندو التوفيق نحسنو له parce que راه vraiment راه مغوفل. البارح كنت باين نديه معاه عشية، شو ما كانش عندي courage نخرج في داك الحمان، كانت خاطرش في الليل وصلت حتى ل 32 كي السلام عليكم 33 degrés، قلت لكم على 11 تاع الليل، وكنت باين نديها انا قلت مع المغرب نديها هكا. والله ما عنديش courage باش نخرج. ما البارح صليت في الدار، صليت المغرب والعشاء صليتهم في الدار، ما قاديش نخرج في داك الحمان. Alors نديه دروك الصباح خير، نقلعه من نقلع هذاك الشعر هذا. اخويا اخويا الناس كاع راحت على الصباح بالماء، شوف تيو يلغى الرش خاطرش حموامه فاهم. عندي واحد جاري تاع شي يدير بصح هذيك هي الرشقه تاعها، راك انا نقول لك يبرد كلشي حيطان. انا نقول لك دابا الماء بصح عندها الحاسي، عندها الحاسي. Alors الماء عندها 24 sur 24 يبرد، راك فاهم. شوف ما لقات لقمت الحومه كاع ينقيها، راك فاهم. يجيب الوقت راك فاهم، يرش غاية. اوه خويا الكايا داي سول مازال ما ناضوش منا. كايا سول يا خويا يا خويا، حي كايا سول، حي العتيق، حي اللي تلقى فيه كلشي، كلشي تباع. كايا سول تلقى الخضر، الفواكه، الخبز، تبغي تخلص CCP، كلش كاين في كايا دي سول. كلشي كاين في كايا دي سول. الناس تخرج تشري، surtout كبار مساكين، عباك يخرجوا بكري يشرو، فاهم؟ parce que من بعد ça y est déjà وين الصباح déjà كان الحمان. هاد الايامات ما تشربش من الحمان، même تخرج على 5 du matin الحمان، فاهم؟ يطلقك زعما حمان الدبان الصامت، داك الصامت هذاك. راهو منا ولد عمي كان طارو قال لك نقوم منا غير بطاطا، طاحين على بطاطا. خد بالك السوق تاع سونيلاك، بالك نلقو داك خنطالو. جا في قلبي بحال خنطالو. شريت التالية شريت واحد الحبيبات غير صغار، 20 000 ثلاث حبات، وحلو هذاك يجي حلو. داك الصفر ما نبغيش يعني. Bon هذاك اللي واحد يكون فيه diabète وكلش، الله شافي جميع المرضى داء السكر. Voilà غير الصفر، هذا غير الصفر. سمعت هذاك شوية، هذاك الصفر شوية صامت، ما فيش سكر بزاف، راك فاهم؟ Les pas trop sucré. انا نبغي حلو. هذا ثاني حاط غير الصفر، غير الصفر يدور. والدلاع كما قلت لكم، ديك القوطه تاع دلاع فاتت واحد la période vraiment كان دلاع شباب، après دلاع vraiment درع. السوق غير صغير ومحيناه كبار تاع الحي. تفاح تاع البلاد، عنب، برقوق، عندها خوف ثاني. سلم. غير اصفر. معليش انا عند رشيد. شو قطوطه، شو القطوره؟ القطوره غير العنب حاضر بقوة. العنبه راها حاضره بقوة. كاين واحد ثاني كيبيع فاكهة هنا في القطعة، نشوف حاط الدلاع. كنطالو والو كنطالو. دورو منه. Direction عند رشيد direct. كي غادي نروحو منه. شوف الدار هادي ما شاء الله كي شابه. شوف كانت وحده كيفها هادي فكوها هنا. غادي نروحو مشيت كارافالا فاهم. لا عرف علاش نروحو منها، بالك هذاك اللي en face بلو تيميه بالك عنده. انا كي تجي في قلبي حيه شو نعاودو نقطعو الطريق باش نضلو فاهم، نتبعو غير ضل الله ضل الله ضل اخو. لما ندوها بالضل الى المدينة المنورة. بارح عجبتكم ديك الفيديو تاع من طحطاحه حتى لطريق وهران، عجبتكم؟ ما c'est vrai c'est un plaisir هكا كي واحد راه يقصر معاكم وراكم معايا، راكم tout le temps معانا، راك فاهم. وانا تاني ça me fait énormément de plaisir de partager avec vous ces moments, ces vidéos من البلاد. والله ما تغربين خوتنا. رانا عند la glacière، انا عند la glacière بنك البدر. شوفوا شوية الاجواء من البلاد كي راه دايرة الحية، est-ce que الحية تبدلت ما تبدلتش. كيما هذا bâtiment جديد هذا هنايا، على بالي الناس الغربة اللي في ما جاش في العام اللي فات وهذا العام تبدل عليه فاهم. طريقة لاغ اللي كانت في التسعينات ما كانتش ناشطة كيما راها دروك، كانت في الشير كانت خير منها. حنا كنا نشرو في العشية خضر فواكه، ودروك من داروا الطرام وكاع في العشية ماتت، والطريق تلاق راها فيها الخدمة. على بالكم هنا n'importe quel المحل ديرة هنا تخدم. l'aéronef شفتوها ولا؟ اخويا vraiment ferraille بحالك. قلت لكم طريقة تلاغ هيا اللي ديرها تخدم. كاين هاد ال supérette هنا اللي كان واحد الوقت كانت Coffin Vert، ومن بعد مش حل واحد اخر كان ما خدمتلاش. شي ما خدمتلاش. شوف التجارة الا كدير حاجة في un quartier كيكونوا par exemple هنا راه بزاف تاع les supérettes، فاهم؟ يكون بلاصة فيها بزاف تاع كيما نتايا collègue تاعك راك فاهم فيها بزاف تاع ما ديش كيفهم. الا تجيب حاجة originale، فاهم عرفتي كيفاه؟ des trucs original ماشي كاع كيف كيف. جيب des produits تاع l'étranger، فاهم؟ الناس منا تبغي الزياخه، فاهم؟ investir غادي كي دير حاجة ولا راك باغي تحط لك يسموه، حط دراهمك نيشان على اللي تشرا، حتى لا دير غير كيف كيف كيما les autres. غادي الاخرين عندهم la clientèle تاعهم راك فاهم. كيما ال Mont Blanc هنايا كاين اللي يقول لك لا يبيع غالي ومن صالح. اسي محمد ماشي question تاع يبيع غالي، question تاع يجيب des produits تاع l'étranger، فاهم؟ الناس تجي تشري عليه parce que تعرف غادي الحاجة اللي تحوس عليها تلقاها، راك فاهم؟ حتى كي تحل supérette كيما كاع les supérettes وراه حاجة لي intéressante. انا كاين من ال supérettes اللي انا نشري عليهم، كنت نشري عليها هذيك la verte، من بعد حبست de temps en temps هكا كنهود. تشوفوها وصلنا له اللي نهود نضرب طله. sinon نشري على ال Mont Blanc، وعندهم des produits تاني frais، البرود وصوالح الياوت تاني ما يزعقوش، ما تلقاش كاع un produit هكاك surtout في ال moment تاع دروك تاع الحموان، تلقى un produit هكاك ما كانش، ولا فريجيدير ما يتمشاش، ولا ما كانش. خنطاو سقسوه عاونك خي كي راكم غاية. كنطالو ماش كاين، كنطالو والو ياك ماش كاين كاع قليل اللي شي كلشي راه قليل. الدلاع كان يجي مليح في المواد ما ياكلش، ومن بعد كي شغل الدرح شريت انا dernière fois شغل حمر بصح ماشي حلو، ما كانش حاجة شابه مش بزاف مش ياك شانو صحيح. معليش كي تكون حاجة مليحة تدي حاجة كاع تزيد شوية شو تدي حاجة مليحة surtout فاكهة، شي حاجة عيانه بالسومه نيشان. الله يحفظك بارك الله فيك صحيت. راكم سمحتوا بودنيكم. هذا تاني كنا سمناهم دارين نشري عليه. كاين واحد اخر في ال coin، انا ما غاديش، انا غادي ندور منه.